الله، اللهم صل على محمد وال محمد. وصول وجبة جديدة الى مجمع فلس ونص للعروض الخاصة. اليوم وصلت لنا هاي الصلصات اللي جاي تنباع ب1500 عند اهل العروض. ابو المفرد يبيعون ب2000 وب2.5. اليوم يمنا ب1000 دينار بس ومنوع. هاي مايونيز بالنعناع، وهاي الباربيكيو، وهاي الصلصه مال ريزو بالثوم، وهذا المايونيز المختمر يسمونه. وشوفوا له هذا ال shower، shower مال جسم، جل استحمام. هذا مال shower اللي كان ينباع ب 5000 دينار. المود ابو الخمسة يمنا ب1500 بس، 750 غرام. هذا سنة كاملة تسبح به ب1500 بس. شوفوا لها الحفاظه النسائية الدراما، طبعا هاي ماركة كانت تنباع ب2.5، من نزلت على ال1000 يلا جبناها ب1000 دينار يم مجمع فلس ونص. اقوى نوعية حفاظه نسائية بالسوق. شوفوا لي الماس، الماس ابو 600 سحبه ابو 1000 دينار يم مجمع فلس ونص ب 500 بس. طحين الداس، طحين صفر الداس ابو ال1000 يم مجمع فلس ونص ب 500. تجون واهلا وسهلا بكم.